واليوم غادي نبارطاجي معكم الوصفه ديال الرز بالخضر اللي كنت رافقت مع الفخيضات ديال الدجاج. كيجي لذيذ بزاف. تبعوا معايا الوصفه. غادي نحتاجوا حبه ديال خيزو كبيره، حبه ديال بصله متوسطه مشلضه، شويه ديال الفلافل، وزلافه كبيره ديال الرز كلاصي. في الطنجره غادي ندير معلقه ديال الزبده مع زيت الزيتون بزايد، وغادي نضيف عليهم 3 ديال الفصوص ديال الثومه وديك البصله، وغادي نشحرهم مزيان حتى يهبطوا. ومن بعد عاد غادي نزيد التوابل، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، وشويه ديال الخرقوم راني نسيتو، حتى من بعد عاد ضفتو. من بعد عاد كندير داك الخيزو وكنشحرو حتى هو وكنخليه حتى كيهبط بحال هكا. وعاد كنزيد الفلفله حتى هي كنشحرها حتى كتهبط. وعاد كنضيف ديك الزلافه كبيره ديال الروز كلاصي وكنشحروا. ضروري ما تشحروا الروز في هذه المرحله هذه باش كيجيكم زوين وكيجي مفرق. وفي الاخير كنزيد جوج زلايف ونص ديال الماء وصافي. كنخلط وكنسد الطنجره وكنخليها طيب على عافيه مهيله حتى كيبدا كينشف الروز بهذا الشكل هذا. كنطفي عليه العافيه وكنخليه يبرد شويه. تقدروا ترافقوه مع اللحم ولا الدجاج ولا الحوت، راه كيجي لذيذ بزاف. وتقدروا ترافقوه حتى مع الفخيضات ديال الدجاج اللي بارطاجيت معكم. جربوا الوصفه وردوا عليا، وبصحه والراحه.